السلام عليكم الغزالات ديالي. اول حاجة غنبداو بها مع هاد عاشوراء، غادي نحتاجوا لهاد المكسرات هادو. بالنسبة لهادو الكاوكاو فيه الفرماج، كاين اللي فيه l'arôme بالحار. المهم بالنسبة للثمن ديالهم كيبقى ديال 15 درهم و90. كاين كذلك حتى هادو اللي فيهم الزريعه، حتى هي منكهه بالفرماج، كذلك حتى ب l'arôme ديال الحار، حتى هي دايرة 15 درهم و90. بالنسبة للبنات هاد عاشوراء ضروري غتبغيو بحال هادشي، كاين اللي كيبغي الشوكولاط. المهم على حسب كل واحد واشنو تيحط في الطابله. وعواشر المباركة علينا وعليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة، ان شاء الله بطولة الاعمار. اللي عنده شي وليدات الله يصلحهم ليه والله يعطيكم ان شاء الله كل ما كتمناو. كاع اللي شاف هذا الفيديو الله يفرحو بكل ما كيتمناو. كاين كذلك حتى هذا الشوكولاط هذا داير ليه 24 درهم فاصلة 90، يعني 25 درهم، حتى هو تقدروا تحطوه ضمن يعني الفاكهة ديال العواشر. كاين هاد الكراده البنات، حيت ديك المرة قلت لكم فيه جوج مواز، قالوا لي البنات كيفاش فيه جوج مواز على هذا الشكل هذا. انا نوري لكم هذا. بالنسبة للثمن ديالو كيبقى داير 39 درهم فاصلة 90، يعني غنقولوا داير 40 درهم. البنات هذا صغير وزوين الشكل ديالو مخير. بالنسبة لهنا كما كتشوفوا هاد الكويسات، هاد الشيء هذا راه مازال باقيين حاطينه. عجبوني البنات هادو، عرفتي شحال تقال. بالنسبة للثمن ديالهم كيبقاو دايرين 200 درهم، دوك الكويمات الثمن ديالو 200 درهم. بالنسبة لهاد ال miroir باقي، بالنسبة لهاد البراد هذا حتى هو باقي، هاد الكيسان حتى هما باقين. المهم البنات راه ما تيجيبوش بزاف، وكاين البنات اللي شي بلاص راه دايرين فيهم promotion تخفيضات اكثر من هاد الشيء هذا. المهم بالنسبة لهاد الشبيكه هذه دايرين ليها حتى هي 40 درهم، 800 ريال. المهم البنات كاينين شي بيم دايرين داك ديال البانكيك راه داير لها غير 34 درهم 35 درهم. هذا البيم هذا داير لها 69 درهم، يعني باقا دايرة 69 درهم. بالنسبة لهاد العصاره حتى هي راه مازال. المهم كاين حوايج اللي جداد هادو راه باقيين، كاين اللي جداد وكاين اللي لا، يعني اغلبية هادي بحال مثلا هاد ال air fryer داير لها غير 500 درهم، هادي داير ليها 190 درهم. عرفتوا هادو البنات شحال زوينين، هادو شحال زوينين البنات، وتقالوا حتى الدجاجة كتغلق مزيان، ما غتخرج لا دخان لا فار لا والو، زوينة مغلقة باحكام، الشكل ديالها زوين كيبقى تغير البنات. هذا فيه ال noir. وبالنسبة للشكل الاخر ديال 200 درهم. كاين هاد الكويسات هادو دايرين ليهم 59 درهم، 70 درهم هادو، عفوا سمحوا لي، هادو البنات دايرين لهم 70 درهم 1400. هانتوما البنات شوفوا كي دايرين، الشكل ديالهم زوين، الزاج ديالهم زوين تيبري. المهم الشكل ديالهم عجبني بزاف، شي حاجة مخيرة، شي حاجة top top top. هانتوما البنات شوفوا كي دايرين، هادو دايرين لهم 1400، فيهم 6 ديال الكويسات. بالنسبة لهاد les tasses هادو راه دايرين لهم 59 درهم، هادو البنات راه دايرين ليهم 59 درهم. نتوما شوفوا البنات هنا راه حاطين يعني stock، حاطين واحد ال quantité. بالنسبة هنا راه فيهم البنات هادو راه عارفينهم كيبقاو فيهم 4. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا انا تنوريكم راه كاينين شي حوايج اللي مازالين. هانتوما ديال العاشوراء هنا جابوا غير واحد البيجامات وهذوك الكويسات اللي غادي نوريهم لكم، يعني مازال السلعة ما دخلاتش، مازال باقي ما حطوش حتى يمشي ليهم هادشي ويتباع لهم هادشي، حيت ما كاينش فين غيحطهم بطبيعة الحال كيف قالت لي الاخت. المهم حيت انا ضروري كنسول. بالنسبة لهاد les machines à laver دايرة 2499 درهم، 2499 بحال تقولوا 2500 درهم. كاينين هاد الجبيبنات هادو اللي غادي نوريهم لكم، هادو جابوا فيهم غير ديكور جديد اللي فيه هاد الخزي هذا وفيه داك الشويبي اللي تحت منهم، ها هما كما كتشوفوا هنايا. البنات اللي ما مابوناش في la chaîne تابوناو في la chaîne وفعلوا الجرس باش توصلوا بجديد الفيديوهات، ومرحبا بكم، مرحبا بالتعليقات ديالكم. بالنسبة للثمن ديال هادو راه دايرين 69 درهم فاصلة 90، فيها هاد الزرق هذا وفيها كذلك حتى هاد الخزي. هنا راه بدلوا كل جبانيه والزواق اللي فيها كيف غادي نقولوا بحال هكا. هاد الكويسات حتى هما راه مازالين كانوا déjà كاينين. المهم هنا شحال من حاجة البنات مازال باقه كيف ما كتشوفوا. انا كنرجع للور البنات باش كنوريكم. هنا مازال هنا les rayons راه خواو. بالنسبة لدوك الصنادل مشاو، دوك الكويسات تبارك الله ما شاء الله كلشي مشى، كلشي تهز. كاين هاد الكويسات هادو ديال 4 دراهم ديال البلاستيك، المهم ديال الخرجات. هنا البنات ما تديروش فيهم السخونه، شي حاجة باردة وصافي. كيف ما كتشوفوا هنا الكويسات هذا الناس اللي تيخرجوا تيمشيو للبحر تيبغيو شي حاجة يشربوا فيها وتكون خفيفة ما تكونش ثقيلة في الهزان. بالنسبة لهادي ديال الفانيد les bonbons داك التخربيق، المهم دايرة 50 درهم. كيف ما كتشوفوا هنا هادشي كله مازال كلشي باقي. واحد الاخت ونترجع ليها. المهم هادو حتى هما راه مازالين كيف ما كتشوفوا هنايا. هاد الكويسات حتى هما راه مازالين، راه باقيين محطوطين كيف ما كتشوفوا. هادو البنات زوينين، هادو غير خذوهم على حسابي تيبقاو شادين السخونيه وعن تجربه. هادي حتى هي راه مازال وباقا، هادي ديال الضو. هادو مازالين حتى هما. المهم هنا كيف ما كتشوفوا البنات هادشي كله هنا مازالين، ما جابوش شي حاجة جديده. هذه اللي فيها 3 جبيبنات حتى هي راه كانت، يعني حتى هي عاودوا حطوها كيف ما كتشوفوا هنا في stock. بالنسبة لواحد الاخت قالت لي اختي هذه واش يجي فيها البطبوط؟ اش غنقول لك اختي، المهم هي راه ثقيلة، والحاجة اللي كتكون ثقيلة كتكون مزيانه في الخبيز. بغيتي تجربيها المهم ما غاديش تندمي الا خديتيها، راه حتى الثمن ديالها مناسب. بالنسبة لهذه البنات ديال الضو، هذه كيف ما كتشوفوا هنايا هذه زوينة، بحال مثلا اللي ما تقدرش يشعل الفاخر راه هذه كتبقى زوينة. بالنسبة للثمن ديالها كتبقى دايرة 249 درهم، يعني نقولوا 250 درهم، 5000 ريال. بالنسبة لهادو البنات هما اللي قلت لكم، هادو البنات راه في بيمات اخرين راه داروا ليها 34 درهم. حداكم شي بيم سيروا تجريو البنات، راه داروا ليها غير 34 درهم. هنا راه مازال داير ليها 69 درهم، في شي بلايص اخرين دايرين ليها البنات 34 درهم. ومهم كاين هادي دايرين ليها حتى هي promotion. بالنسبة للبنات هادي دايرين ليها 27 درهم. كاين واحد produit اخر زرق دايرين ليه 19 درهم، ديال البوطات اللي كيكون فيهم الصدا كيكونوا ملصقين. كذلك كاينين هاد الجفيف هادو البنات اللي زوينين داير ليهم 8 دراهم، فيهم 20 بياسه. وكاينه كذلك حتى ديال 15 درهم. المهم على حساب نتوما وشحال غتاخذوا من بياسه. المهم هادشي اللي كاين البنات، انا غادي نشاركو معكم. كانت شي حاجة جديدة راه غادي نوريها لكم. هنا البنات في الكرتونات او ال stock اللي غادي يحطوا بالنسبة لهاد بيم هذا، راه جايبين بيجامه ديال 69 درهم، كاينه اللي بالشروط وكاينه اللي عندها السروال. هذه كيبقى ديال نصكم، فيها هاد الصفر هذا وفيها اللون ال rose كيف ما كتشوفوا هنايا. هذا هو الشكل ديالهم. كاين L XL. المهم هنا لقيت les tailles كلهم، حيت مازال باقي ما حطوهمش، كاينين les tailles كلهم. غادي نرجع ندير واحد يومين ولا غير نهار نرجع نلقاهم كلهم تهزوا، حتى حاجة ما بقات. المهم بالنسبة للوليدات اللي عندهم بيكالا، عندهم trottinette، عندهم les boîtes à roulettes وتيخافوا على الركيبات ديالهم، على الرجيلات ديالهم، المهم جابوا لكم هادو بيم حتى همايا داروا لهم 49 درهم. كاينه ديال 150 درهم اللي كتكون فيها complet بزاف، فيها الواقي ديال الركاب ديال الكوع وكذلك حتى ديال اليد. هذه مجموعة. المهم بالنسبة اللي تيخافوا على وليداتهم وتي عندهم هاد les boîtes à roulettes او trottinettes بيكالا فيمشيو يديوهم، فراه غادي ينفعهم بزاف وغادي يحميوهم. كذلك بالنسبة لعاشوراء حطيت لكم بيم عرفتي هنا stock ما فيش يحطوا هاد stock بهاد الكمية هذه ديال ال potage اللي فيها الزريعه، كاين اللي مخلطه. المهم هذه اللي مخلطه دايرة 19 درهم، بالنسبة للزريعه دايرة 13 درهم و90، يعني غادي نقولوا 14 درهم، وهذه اللي مخلطه دايرة لها 19 درهم البنات. واللي عجبني فيها زوينة هادو البنات، فرقيها عطيها ليهم كل واحد عطية وحده ديالو تهناي، وفيها حتى فين تخشي يعني من تاكلي هذيك ال sachet اللي كليتيها الجلوف وديك القشرة داكشي تلوحيه تماك من طبيعة الحال. المهم هذيك قلت لكم دايرة 13 درهم و95، يعني 14 درهم الزريعه. كاينه هذه ديال 5 دراهم، هذه الزريعه بوحدها هانتوما كيف ما كتشوفوا. وكاينه وحده دايرة البنات 4 دراهم مخلطه صغيرة باش تعطيوها للوليدات الصغار، حتى هي زوينة الشكل ديالها زوين. المهم هنا بما نحطوا هادشي هذا بواحد يعني stock، يعني ستوكاو هذا بزاف بمناسبة عاشوراء. كاينه هذه اللي دايرين لها 70 ريال البنات، هذه فيها الذرة فيها اللوز. المهم كيف ما كتشوفوا هنايا دايرين لها 3 دراهم و50، يعني غادي نقولوا 70 ريال. المهم كاين اللوز، كاين pistache 32 درهم، كاين كاوكاو مملح ب 12 درهم، كاين الكاجو هكا داير ليه 32 درهم. المهم كيف ما كتشوفوا كاين الكاوكاو، كاين الزريعه البيضاء، كلشي كاين هنايا. المهم انا غادا نرجع اللور باش نوريكم ان بيم جابت لكم حتى هادشي هذا ديال الفاكهة. المهم الناس اللي غيبغيو بحال هكا حتى هما راه كاينين موجودين. كاينه ها البنات هادي راه كتهنيكم بالنسبة للحوايج اللي تلصق لكم فيهم الشعر، عندكم القطيطات كتبقى معمره لكم الدنيا بالشعر، فهادي داير ليها 10 دراهم، هادي غتحنيكم بالنسبة للناس اللي عندهم القطيطات في الدار. المهم هذاك ال rayon البنات اللي كنقول لكم الطابله اللي كتكون حدا الباب تيكونوا دايرين فيها promotion اللي هي زوينة. بالنسبة لهادي البنات من 12 درهم داروا ليها 6 دراهم، هادو البنات من 12 درهم داروا لهم غير 6 ديال الدراهم هما المارشميلو. انا غادي نوريها لكم، هي هادي داروا لهم البنات غير 6 ديال الدراهم. كاين هاد كوكيز داير ليه 13 درهم و90 عوض 23 درهم. البنات هادو راه تيكونوا هنا باقي كاع ما حطوا الاثمنه. عجبتني هاد المكانة هادي ولكن ما لقيتش الثمن ديالها، فمني سولت الاخت حيت لقيتهم تشونجا وقالت لي والله اختي ما عرفتش الثمن. المهم شوفي هذه تبارك الله كلها غير ب 10 دراهم، فيها المسكه فيها فانيد، المهم كلشي هذه ب 10 دراهم. هادو حتى هما ب 10 دراهم، هادو فيها هذه ديال ال fraise. هادو البنات عجبوني، هادي ب10 دراهم، بغيتو تزيدوها ضمن الفاكهة اللي كتحط في الطابله. مهم بالنسبة لهاد التخفيضات وهاد العروض كاينين ديال بيم، فجيت نشارك معكم اشنو كاين واشنو ما كاينش. بالنسبة لهاد القريعات حتى هما راه حطوا فيهم stock، حتى هما مازالين. انا هنا البنات كنوريهم لكم. بعد ما غنقول لكم ما تنساوناش بواحد التعليق يكون زوين وواحد like وتفعلوا الجرس باش توصلوا بجديد الفيديوهات، ومرحبا بكم عندي في القناه، وكيشرفني الانضمام ديالكم. ف الله يفرحكم جميعا جميعا بهاد العواشر، واللي بغى شي حاجة الله يعطيها ليه، واللي مريض الله يشافيه، واللي عنده شي مهمة الله يخليها ليه. وكنموت عليكم بزاف، وتهلاو لي فراسكم، وما تنساوش تابوناو في la chaîne وتفعلوا الجرس.